عليكم، اهلا بكم متابعي قناتنا قناه النشره الطبيه في حلقه جديده من حلقاتنا. والنهارده هنتكلم عن دواء سيتابرونكس لعلاج القلق والاكتئاب والوسواس القهري ونوبات الهلع. ما هي دواعي الاستخدام، وما هي الاثار الجانبيه، وما هي خطورته على الحمل والرضاعه؟ ده اللي هنعرفه مع بعض في حلقتنا، فتابعوا حلقتنا للنهايه. ولكن قبل الدخول في الحلقة لا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. ولو اعجبك الفيديو أو استفدت منه بمعلومات لا تنسي دعمنا بلايك أو مشاركة للفيديو. دواعي استخدام سيتابرونكس. يستخدم هذا الدواء في علاج الكثير من الاضطرابات النفسيه مثل الاكتئاب المزمن، اضطراب القلق العام، الوسواس القهري، الأرق، الرهاب الاجتماعي، نوبات الهلع. تحذيرات يجب أن تعرفها قبل تناول دواء سيتابرونكس. توجد بعض الاحتياطات التي يجب أن تعرفها قبل تناول هذا الدواء، ويطلق عليها تحذيرات الصندوق الأسود، وهي تحذيرات من أخطر الآثار الجانبية التي قد تؤدي إلى الوفاة، ومنها الأفكار الانتحارية. قد يؤدي استخدام هذا الدواء إلى التفكير في الانتحار، ويزيد خطر الانتحار في حالات الأطفال والمراهقين، خاصة خلال الأشهر الأولى من العلاج. لذلك يجب أن يلاحظ أفراد الأسرة أي تغيرات تظهر على المريض، مثل تقلبات مزاجية، تغيرات في المظهر الخارجي، التحدث عن الانتحار، سلوكيات عدوانية غير مبررة، متلازمة السيروتونين. تحدث هذه المتلازمة عند زيادة مستوى السيروتونين في الدماغ عن المعدل الطبيعي، وهو ما يؤدي إلى شعور المريض بأعراض جانبية مزعجة، ومنها التهييج الشديد، الشعور بالتوتر والقلق باستمرار، تصلب العضلات، تشنجات عصبية، هلاوس سمعية وبصرية. النزيف. يمكن أن يصاب المريض بنزيف حاد عند تناول هذا الدواء بجرعات خطأ، خاصة عندما يستخدم مع أدوية أخرى مثل الإسبرين، الورافارين، مضادات الالتهاب غير الستيرويدية. لذلك يجب استشارة الطبيب أو الصيدلي عند حدوث نزيف أو ظهور كدمات مفاجئة في أي من أجزاء الجسم. معلومات يجب أن تخبر بها طبيبك. يسبب هذا الدواء الكثير من الآثار الجانبية التي تستطيع تجنبها عندما تخبر طبيبك بحالتك الصحية والأمراض التي تعانيها، خاصة التشنجات العصبية، أمراض القلب والأوعية الدموية، إدمان المخدرات أو الكحول، ارتفاع ضغط الدم، الاضطراب ثنائي القطب، الإصابة بالسكتات الدماغية، الأفكار الانتحارية، أمراض الجهاز الهضمي، أمراض الكبد والكلى. الجرعة وطريقة الاستخدام. يعتمد الطبيب المعالج على بعض العوامل لتحديد جرعة الدواء التي تتناسب مع حالتك الصحية، ومنها العمر، الوزن، حدة الأعراض التي تعانيها، استجابة الجسم للجرعة الأولى، الأدوية الأخرى التي تتناولها، الإصابة بأمراض نفسية أو جسدية أخرى. اتبع تعليمات الطبيب طوال مدة استخدام الدواء، ويفضل قراءة نشرة تعليمات استخدام الدواء لتتعرف على الآثار الجانبية التي قد تشعر بها وتتعلم كيفية التعامل معها. ينبغي ألا تتوقف عن تناول الدواء فجأة حتى لا تشعر بأعراض الانسحاب المزعجة التي قد تسهم في تدهور حالتك النفسية والجسدية. توجد الكثير من الآثار الجانبية التي يسببها هذا الدواء، ولكن يجب أن تخبر طبيبك على الفور عندما تشعر بسيطرة القلق والتوتر على حياتك
أو أن الأفكار الانتحارية تراودك باستمرار. يمنع استخدام هذا الدواء لعلاج الأطفال الذين تقل أعمارهم عن 12 عام. الآثار الجانبية لدواء سيتابرونكس: تظهر هذه الأعراض بعد مدة قصيرة من تناول الدواء، وتختفي سريعا ولا تستدعي تدخل الطبيب. وتشمل الآثار الجانبية الشائعة: الأرق، الشعور بالغثيان، التعرق الزائد، الشعور المستمر بالقلق والتوتر، الدوار، فقدان الشهية، الشعور بالإرهاق المستمر، رعشة الأطراف، جفاف الفم، الإمساك، العطش الشديد. ما الآثار الجانبية شديدة الخطورة التي تستدعي تدخل الطبيب؟ بعض الأعراض تستدعي تدخل الطبيب بسرعة أو الذهاب إلى أقرب مستشفى، إذ قد يصل الأمر إلى الوفاة، مثل الحساسية تجاه مكونات الدواء. يجب أن تخبر طبيبك إذا كنت تعاني أي نوع من الحساسية تجاه مكونات هذا الدواء. ومن أهم أعراض الحساسية: صعوبة التنفس، تورم اللسان، طفح جلدي، ارتفاع درجة الحرارة، صعوبة التحدث، تورم الوجه، الهوس الشديد. يمكن أن يؤدي هذا الدواء إلى الشعور بنوبات من الهوس الشديد تشبه الأعراض التي يشعر بها مريض اضطراب ثنائي القطب. سيتابرونكس والحمل والرضاعة: في أثناء الحمل لا توجد دراسات كافية تخبرنا بتأثير هذا الدواء في صحة الجنين، ولكن أثبتت بعض الأبحاث التي أجريت على الحيوانات أنه يسبب تشوهات جينية، ولكن يصفه الطبيب لعلاج الحالات التي لا يمكن علاجها بالأدوية الأخرى. لذا يجب أن تخبري الطبيب إن كنت حاملا أو تخططين للحمل، ليقارن أولا بين فوائد استخدام هذا الدواء والمخاطر المحتملة لتناوله. في أثناء الرضاعة قد يفرز هذا الدواء في حليب الأم، وهو ما يسبب آثارا جانبية خفيفة للرضيع مثل النوم مدة طويلة. لذلك ينصح الطبيب الأم بمراقبة أي تغيرات تطرأ على الرضيع. ماذا يحدث عندما تتوقف عن استخدام هذا الدواء فجأة؟ عندما تتناول الدواء مدة ما ثم تتوقف عن استخدامه فجأة دون استشارة الطبيب، قد تشعر بالأعراض الآتية: القلق والتوتر، الكوابيس المزعجة، الأرق، رعشة الأطراف، صداع مزمن، عودة أعراض الاكتئاب، الغثيان، الدوار. ربما تدهور الحالة النفسية للمريض وقد يفكر بالانتحار عند إيقاف تناول الدواء. لذا يمنع التوقف عن استخدام الدواء إلا بعد استشارة الطبيب المختص. سينصحك الطبيب بالتوقف عن تناول الدواء تدريجيا لتجنب حدوث خلل في النواقل العصبية في الدماغ، وهو ما يؤدي إلى ظهور أعراض الانسحاب. بعض النصائح التي يجب أن تعرفها قبل تناول هذا الدواء: ينبغي تناول هذا الدواء بعد استشارة الطبيب. يحفظ الدواء في عبوة محكمة الغلق بعيدا عن متناول الأطفال. يفضل عدم قيادة السيارات أو تشغيل الآلات في أثناء العلاج، إذ يسبب هذا الدواء الشعور بالدوار. ينصح بتناول الدواء مع الطعام لتتجنب اضطرابات المعدة. إذا نسيت تناول جرعة من عقار سيتابرونكس فتناولها فور تذكرها، ولكن إذا تذكرتها قبيل وقت الجرعة التالية فتجاوز الجرعة الفائتة وتناول الجرعة التي حان وقت تناولها. يجب عدم شرب الكحول طوال مدة العلاج. يفضل عدم استخدام هذا الدواء في حالات كبار السن، إذ يؤدي ذلك إلى عدم تناسق الحركة والشعور بالإرهاق المستمر.